الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يقول سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. أيها المسلمون، اعلموا أن لنا في حياة الصحابة وسيرتهم أسوة مباركة طيبة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أثنى عليهم بنفسه. مثلا قال: أصحابي كلهم عدول، أصحابي كالنجوم. فهذا أبو بكر أرحم الأمة وأشدهم في أمر الله عمر، ومنهم عثمان أصدق الأمة حياء وأقضاهم عليه. وهذا أبي بن كعب أقرأ الأمة وأفقههم ابن مسعود. وهذا أبو الدرداء حكيم الأمة وأمينهم أبو عبيدة. وهذا ابن عباس حبر الأمة وأعلمهم حلالا وحراما معاذ بن جبل. فكل منهم نجم لامع، فكل منهم نجم لامع بدر ساطع، وكلهم مشهود لهم بالخير، حيث أخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بقوله: خير أمتي قرني، خير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. أخرجه الإمام البخاري رحمه الله. فيكفي لنا في شؤون الصحابة قوله سبحانه: رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون، ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المظلومين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالظالمين المفسدين الذين قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وبغيا وعدوانا وحسدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى. اللهم وفق لخدامهم لما تحب وترضى ولما فيه من صلاح المجتمع الإسلامي. اللهم احفظ هذه الأمة في أنحاء العالم كله يا ذا العزة والقوة. اللهم اجمعنا واجمع هذه الأمة على الكتاب والسنة وسير السلف الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم أصلح لنا في ذريتنا، اللهم أصلح لنا في ذريتنا الأولاد والأطفال، الحفدة والأسباب والطلبة. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون.